هذا هو الجزء الثاني ديال كيفاش télécharger التطبيق جديد ديال OpenAI باش حتى انت تصايب فيديوهات اللي هربانين. هيا بينا. اول حاجة كنجيو ال App Store، غنشرح في ال iOS، وبالنسبة للناس حتى ديال ال Android غادي نخلي لكم الطريقة في تيليجرام. اول حاجة كنكليكيو على ال profil ديالنا، من بعد كنضغطوا على الدولة اللي فيها حنايا، قلبوا في ال search على United States، continue، continue، كتضغط على agree. هنا كيعطيوك باش تختار ال method payment، كتختار none. بالنسبة لل adresse غنخلي لكم هاد la liste حتى هي في تيليجرام، كتكوبي اي adresse. هنا بالنسبة للنمره كتعمر اي نمره. هنا كيتحول ال App Store ل United States، كتجي لل search، كتكتب الصوره، كتفتح التطبيق. المهم اول مرة كتفتح التطبيق ما كيطلعش لك بحال هاد الواجهه، كتطلع لك واجهه فيها invitation code. تبع معايا الشرح. وبالنسبة لل invitation code كتجي لهاد ال website وكتضغط على sign up، وهنا كتعمر الايميل وال mot de passe وكتعاود تكونفيرمي ال mot de passe هنايا. من بعد كيصيفطوا لك واحد ال verification code في الايميل ديالك، كتجي للايميل ديالك وكتضغط على confirm، كتطلع لك هذه العلامة بالخضر على ان الايميل ديالك تكونفيرما. وهنا كيطلبوا منك باش انك دير واحد المنشور على صوره جوج. بكل بساطة غادي تاخذ هذا ال lien، غادي نخلي لكم حتى هو في تيليجرام، غادي تحطه في هذه الخانة وغتضغط generate code. من بعد كتحط نفس ال lien وكتضغط على هذه الخانة تتولي بالزرق، كتضغط continue، وهنا كيعطيوك هذا الكود هو اللي كتاكتيفي به صوره جوج. من بعد كدير continue ب ChatGPT. تدخل القناة ديالي في تيليجرام، غادي تكليكي على ال lien اللي كاين في ال profil ديالي، غادي تكليكي على Telegram channel، غاديك مباشرة للقناة ديالي. بالنسبة للناس ديال اندرويد غنخلي لكم ال méthode في تيليجرام، وغادي نخليكم حتى ال méthode ديال ChatGPT Pro ب 1 دولار. ما تنساش تبارطاجي هذا الفيديو مع صاحبك. نشوفك في فيديو واحد اخر.